سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في صحه جيده ان شاء الله يا البنات. اليوم ديجا عندنا 20 جوع 20 يوم، وبعثوا لي بزاف متتابعات تاعي قالوا لي ساره بدا يدير لنا وصفات تاع العيد، لي غاتو ساك لي غاتو يعني. فقررت باش انا نبدا لكم بلي صابلي البنات. لي صابلي قلت لا غنبدا لكم. شوفوا البنات، انا الحلوه تاع العيد كنت نديرها ل 27 بهذاك، هي باش تقعد لي طريه مع العيديتو. ويعني الخدمه تاع الناس لي كومون تاع الناس نكون مشغوله بهم، يعني العشر الاواخر نكون وجدت فيهم. صافي انا حلوتي توجور نديرها ل 27، لكن باش نحط لي غوسيت للناس سي نورمال افيك غون بليزير. نحط الوصفات نشارك بها متتابعين تاعي اللي يحبوني ويبعثوا لي كوم توجور يقولوا لي ساره نحبوك وهكا، نشكرهم بالبزاف. بون نبداو في المقادير البنات. حندير انا نص بلاطه تاع مارغرين ماني البنات اللي هي فيها 250. انا راني حندير نص البنات صافي 125 يا اخي البنات. تبعوني مليح ويجيكم هاد اللي صافي فريمون بزاف البنات. ويعني ماشي نزخ بروحي ولا نجي على وحده تاكل لي صابلي تاعي ولا درت لها لي صابلي تاعي كامل يعجبوهم يقولوا لي ساره تعجبنا لا غوسيت تاعك. صافي اليوم قررت باش ندير لكم لاحظت لكم لا غوسيت نبدا لكم بها، ومازال ان شاء الله نزيد لكم لي غوسيت واحد اخرى ان شاء الله تاع حلويات العيد ان شاء الله. هاي لك البنات نص باكي تاع باطا تاع زبده. انا ندير زبده ماني هاي لك هايله في الحلويات، انا نديرها في ليطاغ تاعي. درت نتوما الا عندكم كاس يعني كاس كبير تاع 2 كيلو بير ديروا نص كاس بهاد المقادير البنات اللي حنعطيهم لكم. نص كاس سكر كلاصي. دونك انا حنكيل بهاد الفنجان تاع سكر كلاصي. هاي لك البنات، يعني انا ما درتش كميه كبيره بزاف، درت باش نوريكم بك المقادير ونوريكم الوصفه باش ديروها. وانتوما اذا درتوا بيان سور ما حاش ديروا كميه كيما هذه في العيد سي نورمال حتضاعفوا المقادير. سي نورمال كي نضاعفوا المقادير البنات نزيدوا كل حاجه نزيدوا منها يا اخي البنات. هاي لك يعني انا بالي بلي كامل الاسر الجزائريه تبدا في حلويات العيد، تحضير الحلويات العيد ان شاء الله يخلص علينا رمضان بالصحه والهنا. يعني جاز فريمون يجري هذا رمضان ما حسينالوش كامل. هاي لك البنات. بون انا نحي المغرفه باش نخدم بيدي الاز البنات، ونحكم حبيبه تاع البيض هكذا. هاي لك حبه تاع البيض، نكسر الحبه تاع البيض تاعي وندير غير الصفر، نحي الابيض وندير غير الصفر. انا هكذا ندير لي صابلي تاعي، ندير هاي لك غير الصفار تاع الحبه تاع البيض. بون جبت الفارينه هاي لك، جبت لافاني بيان سور نحطها، وجبت المايزينا. هاي انا هادو دايرهم دائما في لي بواط كما قلت لكم. هاي لك البنات. ومن بعد البنات كي درت هذيك الحبه تاع صفار البيض هاي لك قلت لكم نتوما الكميه سي نورمال راكم حتضاعفوا ماكوش حديروا هاد الكميه. انا يعني باش نحط لكم لا وصفات البنات سي نورمال درت كميه قليله ما درتش بزاف. هاي لك البنات. ومن بعد واش ندير نحكم المايزينا، ندير زوج مغارف هكذا معمرين تاع مايزينا. هاي لك البنات المغرفه الاولى، ونزيد المغرفه الثانيه هاي لك تاع مايزينا. نحو المايزينا منا نزيدو شويه مغرف صغيره هكذا البنات تاع لافاني. هاي لك ونبداو بيان سور لي صابلي تاعي انا ندير لهم غير صفار البيض البنات، ما نديرلهمش بياض البيض. وجربوا هاد لاوسات وعلى بالي بلي تجيكم هايله وتجيكم ناجحه. هاي لك شوفوا البنات نخدموا الزبده تاعنا بيان سور بيان، شوفوا تولي شغل هاي لك بوماده يعني. هاي لك ومن بعد نبداو نديروا الفارينه اللي تكون مصفيه خاليه شغل حليب يعني نقول لكم مصفيه تكون مغربله البنات. نلموا بالفارينه تاعنا هاي لك. هاي البنات نبداو نلموا العجينه حتى تتلم لنا. هكذا البنات. ها هيك
البنات نبداو نضيفو في الفارينه بيان سور قلت لكم حتى تلم لكم لاباط تاعكم. هاي ليك حتى تحسوها تلمت. هاي ليك ما توليش تتلاصق، سي نورمال تتلم. نبداو نخدموا فيها. لي صابلي البنات انا نقول لكم انا ما نخليهم يرتاحوا مع والو، اباغ الحلويات التقليديه اللي لازم يكونوا نعطوهم وقت باش يرتاحوا باش يخرجوا لنا بيان وما يطيبوش تمتم. سي نورمال باش نعطوهم الوقت تاعهم. اما هكا لي صابلي ولا يطيبوا يعني تمتم ما هكا له، يعني نعطوهم وقت باش يطيبوا. البنات وجبت لي مول تاع لي تارت تاعي اللي راهم يعني هاد العام لي تارت يعني تاع 2021 مول. هام ليك البنات يعني هاد المول يدير 25 يجوا فيه زوج. هاي ليك يعني الاشكال تختلف. وكاين هادو مع البنات، هذا يبقى اختياري اللي مولي عندكم ولا اللي يعني حبيتو ديروهم. هام ليك البنات انا جبت هاد المول البنات وجبت هديه يعني باش نخدم فوقها لي غاتو البنات. هايله فريمون هايله تخدموا فوقها ومن طون حاجه نقيه. هاي ليك البنات. من بعد ندير لاباط تاعي نحلها بيان سور ندير رشه خفيفه تاع فرينه يعني ماغري هاديه ما تلصقش البنات. هذه كنت شريتها 55,000 55 ونحلو لي صابلي تاعنا. بون هادو ما فيهمش خميره حاجه الاولى يعني ماهيش يخمروا. انا ما نديرهمش خميره نواره يعني لي صابلي ديالي. وهذا يبقى اختياري. انا ندير لكم الوصفه كيما دايره نديرها البنات وقلت لكم يعني لي صابلي تاعي شحال وحده تاكلهم عندي شحال وحده كومونداتهم عندي يجوا هايلين ولاباط تاعهم يعني تقعد طريه. نحلو هكذا البنات ونبداو البنات نقطعوا في صابلي تاعنا. قلت لكم هام ليك المول تاع صابلي اللي ما عندهاش تشريه البنات يجي بزاف شباب ننصحكم به. هكذا شوفوا كش يجي شباب يا بنات. نقطع كامل هكذا المول. السنيوه تاعنا البنات ما نديرلها ني بابي كويسون ني والو. حتى فارينه ما ديرولهاش البنات باسكو هاد لاباط فيها الزبده ولاباط اللي فيها الزبده ما تلصقش صافي يطيبوا يعني فاسيلمون. نعاود هاديه باسكو تصلت لي هكذا ونبدا نحي فيهم البنات ونجيب بلاطو اللي حندير فيه نبدا ندير لي صابلي تاعي. ها هيك سنيوه بيان سور. ونبدا البنات بيان سور لاباط كيما قلت لكم بات صابلي تجي طريه بزاف يعني نبداو غير نسيسو بالعقل يكونوا نحيو. انا استعنت بهاد لاكوبات البنات اللي ما عندهاش لاكوبات ما فيها باس. كيما نقول لكم انا دائما اللي ما عندهاش الحاجه نورمال عادي. هاي لك البنات ان شاء الله تسيوهم يجوكم شابين يجوا يضحكم بلا غسات يا رب. البنات رحت المول الثاني يعني عباره عن كاري البنات هكذايا. بك انا دزت له رشه تاع فارينه البنات باش ما يلصقش. هذا مكان المول يعني الا شفتوه لصق لكم البنات ديروا له رشه تاع فارينه. ومن بعد نروحوا شوفوا البنات هذا منا وهذا يكون من تحت. شوفوا البنات نديروا هكذا ونضغطوا هكذا البنات. شوفوا يجي يعني هاي الكاري تاني. شوفوا يجي هذا من تحت وهذا يجي من فوق يا البنات. يجي هكا شغل عباره على منقوش شويه. ها نزيد لكم شكل واحد اخر البنات تاع هذا البابيون الفراشه. نديرو من هكذا شوفوا ومن بعد نزيدو منا هكذا. بون هذا السقلي تاعي معليش ما فيها باس باسكو هاد المول جديد شريتو نحيه. نزيد نديرلو الفارينه ونعاود واحد اخر. بون حاجه الاولى اللي ديروها هي
شوفوا البنات، شوفوا كي تعاودوا تقطعوا، شوفوا كيش يجيكم. ما يلصق لكم المولوله باسكو كي يكونوا جدد سي نورمال لازم تعاودوا ديروا لهم الفرينه باش ما يلصقوش. ما نورمال عادي ديروا لهم الفرينه وكملوا بهم البنات. هاي ليك، وهذا هاوليك هذا يبقى اختياري كما نقول لكم دائما، كل واحد يدير كما يحب هو. هكذا البنات نكمل نقطعهم كامل البنات ونقول لكم. عاملك البنات لي صابلي بعد ما درتهم في سنيوه هكذا، خليت درت لكم شويه تسخن البنات. خليوها تسخن يعني لي صابليات بلا كثر يطيبوا 10 دقائق، ندخلوهم يطيبوا يحمروا لنا من تحت، نطفوا عليهم البنات ونخرجوهم البنات. ثاني وحبيت نقول لكم يعني بعد ما درت لي صابلي تاعي يطيبوا في الكوشه، حبيت نوريكم يعني واحد الجان جاب لي اليوم لاباط فيتي يخدمها، يخدم كيلو ب 30,000، وقلت له نوريها في لاباج تاعي وعلاش لا ندعموا ثاني لي جان يكونوا مبتدئين كيما حنا كامل. هذا يدعم في هذا. بون هاي لاباط فيتي تاعو، هاي لاباط فيتي تاعو البنات كيلو يديروا ب 30,000. ومن بعد البنات نخليكم نيميرو تليفون ديالو، هاوليك اللي حبت يعني تتواصل معاه ولا ما فيها بس. ها هي جان في عمره 17 يقرا في لافاك وميم طون عنده هوايه تاع الطبخ والحلويات. ان شاء الله كاش نهار استضيفوا معايا ويدير معايا كاش وصفه ان شاء الله. وميم طون يخدم لي بات فايتي، واليوم بعث لي بات فايتي قال لي ساره هاي ليك لابات فايتي تاعي سيها بيان سور، وانا كنت سيتها ديجا من قبل. هاي لا لابات فايتي تاعو صافي. نقول لكم علاش لا حتى المتتبعات تاعي اللي يفهمها الامر ولا تعيط له وتطلب منه لاباط فايتي ما فيها بس. شوفوا البنات هذا وين خرجنا صابلي تاعنا، ها هم خليناهم بيان سور يطيبوا غير من تحت الصابلي ما شعلوهمش كامل من الفوق. قلت لكم يا ربي 10 دقائق يكونوا طابوا، انا شدوا لي 10 دقائق طابوا. الحاجه الاولى نصحكم بها البنات، طونك العجينه تاعنا فيها الزبده وفيها المايزينا سي نورمال لي صابلي تاعنا يجوا طريين، يعني كي يكونوا شكلوا فيهم من داك يتكسر لنا حبه هكذا. الوغ نصحكم حاجه نصيحه، كي تخرجوا الصابلي تاعكم صابلي ما تنحوش ديريكتومون، تخليوه واحد 5 دقائق حتى يشد روحو. شوفوا البنات هكذا راهو طريري، هكذا لو كان نجي نحيها تتكسر لي كبر تتكسر لي البنات. نخليوهم واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق ومن بعد نحوهم البنات، نخلوهم يبردوا شويه ومن بعد نحوهم سنيوه تاعنا يكونوا شدوا روحهم. كي نحيهم البنات نعاود نولي لكم البنات. هامليك لي صابلي تاوعي، هامليك شوفوا بعد ما طابوا شوفوا كاش يطيبوا من تحت. قلت لكم خلوهم في سنيوه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق باش يشدوا لا فورم تاعهم باش ما يتكسروا لكمش كيما درت انايا. دوك البنات راني حندير يبقى هذا اختياري كيما تحبوا. انا عندي المعجون تاع لي فريز ونحبهم بالمعجون تاع لي فريز البنات هاوليك، وعندي شويه تاع الكراميل هايليك. انا كنت شريت هذا الكراميل ثاني هاي البنات جو كخوا يدير 22000 جو كخوا يعني غنشريته لي ماما. هاي البنات حندير به ثاني. هذا التزيين يبقى اختياري كل واحد باش يحب يدير البنات، يعني ما تتقيدوش باش انا نعطيكم انا الوصفه نديرها وانتم ديروها كما حبيتوا ما فيها بس. كل واحد يدير واش عنده في الدار واش يقدر بيان سور كما نقول دائما كل واحد ومقدوره في هذه الدنيا. هاي ليك شوفوا البنات الشكل تاعهم كاش يجي شباب، يجي بزاف شباب محبين الصابلي بيان سور. ها هو نزيد لكم حبه اخرى. هكذا واصريت نزيد الكاطو بالحلويات العيد بالحلوه تاع الصابلي المحبين الصابلي يعني. ومازال نزيد لكم ان شاء الله وصفات اخرى على بالي بلي كامل تحبوا الصابلي ومازال نزيد لكم ان شاء الله وصفات اخرى. نكمل البنات كامل انا ندير لهم المعجون بعد نعاود نوري لكم البنات. وبديت في التزيين ديالهم كيما هاد الكاري البنات. شوفوا درت لهم المعجون ومن بعد درت لهم شويه دو سكر غلاسي من الفوق ودرت لهم هنايا شويه كاوكاو كولوري يعني هاد بالذوق البيستاج يعني هكذا. هذا يبقى اختياري التزيين ديالكم.
وهاد الحبه اللي جايه هكذا درت لها تاني شويه تاع المعجون باش يسخن بيان سور، ودرت لها هذاك البيستاج من فوقه في النص هذايا، والنص الاخر درت لها بيستاج هكذا، قسمت الحبه على زوج درتها هكذا. وانتم سي با اوبليجي ديروا كيما انا البنات، هذا يبقى اختياري، انا اللي نوريكم يعني واش درت، وانتم تبقاو اختياري. وهاد الحبه هاد الفراغات اللي بالنومن وحده درت لها معجون لي فخاز منا، وحده درت لها لو كراميل، ودرت لهم شويه هذوك العقاش رقيق. شوفوا هاهوك، هذا يبقى اختياري. والفراشه هاي ليك البنات درت لها شويه معجون منا، ودرت لها الكاوكاو، كان عندي كاوكاو محمص ومرحي درته لها من الفوق كتزيين. نكمل البنات نزين الحبات ديالي ومن بعد نعاود نولي ليكم، يعني باش نوريكم برك كيفاش انا راني ندير. راكم تبانسو بيان سور دهنوا غير هكا ابير البنات باش يلصق لنا. شوفوا هاي ليك، ومن بعد حطيت شويه تاع كاوكاو، هذا لو يتباع في الاسواق. شوفوا البنات يجي شباب، تحبوا تخلوه يعني ديروا غير كوتي ولا تحبوا ديروا دو كوتي، هذا يبقى اختياري. تحبوا ما ديروا لهم والو من الفوق ما ديروا لهم والو، يعني انا ندير لكم الفكره ديالي وانتم ديروا كيما تحبوا يا البنات. ومن بعد ندير الجزء الثاني اللي منها هكذا، وكنت عندي حبيبه تاع البيستاج ها هم، نقسم الحبه على زوج هاي هيك، ونبدا نحط البيستاج ديالي هكذا، يجي شباب الشكل تاعهم. هكذا يا البنات، شوفوا البنات، شوفوا كيش تجي الحبه. نكمل نزينهم كامل انا البنات ونعاود نجي لكم. هامليك البنات لي صابلي ديالي بعد ما شكلتهم، يعني زينتهم التزيين البسيط اللي قلت لكم. التزيين يبقى على حسب الاذواق، والتزيين يبقى اختياري يا البنات. هاوليك يعني انا ما درتش بزاف، درت شويه يعني قسمه نوريكم الوصفه البنات. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع نهار اليوم. الا عجبتكم يا البنات الوصفه تاع نهار اليوم ان شاء الله تسيوها في العيد ان شاء الله، وتبعتوا لي في الكومونتير. انا لبيت الطلب تاعكم، يعني البنات اللي بعثوا لي وقالوا لي ساره بدينا بلي صابلي سيل تو بلي، انا ديت لكم بهم، عطيت لكم الوصفه وعطيت لكم لي مول يعني تحبوا ديروا بهم طوابع. ان شاء الله تسيوهم في العيد وتاكلوهم بالصحه والراحه ان شاء الله مع اولادكم، العائله تاعكم، ازواجكم، خاوتكم ان شاء الله يا رب العالمين. صحه فطوركم البنات، صحه صيامكم، تقبلنا الله منا ومنكم الصيام ان شاء الله. ان شاء الله ربي يغفر لنا في هاد العشر الاواخر ان شاء الله يا رب العالمين، ويتقبل منا ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله هاد العشر الاواخر نكملوها بالاطيب الاشياء، ولسان نحلو مع الناس، ونتسامحوا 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 البنات قد ما نقدروا نتسامحوا. ومن جميع انسان راهو مادي واحد ولا قايدو كاش حاجه ولا ان شاء الله يتكاكا بينه وبين مولاه ويطلب السماح ويصفي بالقلوب ان شاء الله يا رب العالمين. هذه هي البنات، ان شاء الله ما نكونش جيتكم ثقيله على البنات، على بالي بلي نهضر بزاف بزاف بزاف، والله غالب نتوما المتتبعات تاعي وفيات اللي نحبكم وتوجور نحب نحكي معاكم. هادو هما البنات ان شاء الله تسيوهم. صحه فطوركم البنات وشكرا.